السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معانا النهاردة إن شاء الله طريقة عمل النقاب. دي طرحة أو خمار، اللي هو الخمار الماليزي، بيبقى مربع. الخمار الماليزي ده بيبقى 150 في 150. ده خمار عملت منه نقاب بالتندة، نقاب بأستك كده بالتندة، وفضل باقي معانا طرحة كمان. يعني احنا عملنا من الخمار الماليزي طقم، اللي هو النقاب بالطرحة بتاعته كمان فاضت معانا. انا هنا اخدت الخمار، دايما بيبقى فيه زاوية مثلث وثلاث زوايا بيكونوا دوران، الحرف بتاعهم دوران. انا جيت من عند الزاوية اللي فيها المثلث دي، اللي هي مفيش فيها دوران يعني، وقست 40 سنتي. 40 سنتي بطول 150، فصلتهم كده من الخمار. يبقى انا اخدت 40 سنتي بالطول 150، شقتهم. القماش ده بيجي شق. بعد ما فصلتهم طبقت كده على 2. المفروض ان انا اخد، يعني مفروض 80 سنتي، بس انا قبل ما اقص شلت من 40 سنتي، شلت منهم الشريط بتاع السرفل، يعني زي سنتي كده فصلته من سنتي، فصلته من 40 سنتي العرض. بعد كده طبقت على 2. يبقى كده معايا اخدت 40 كمان. يبقى الخمار النقاب بتاعي اخد 40 سنتي على طبقتين، يعني مفروض 80. بعد كده عملت علامة قصيتها، وفي معايا حرف هنا للسرفلة هقصه، علشان انا محتاجة القماشة بتاعتي تبقى مربعة. هتديني 39 سنتي في 39 سنتي. مفروض ان هي 39 في 39 على طبقتين. ده كده هيبقى النقاب. في نقاب بيتعمل 38 سنتي، لو حابين 40 مفيش مشكلة، على حسب ما انتوا عايزين. بس هو المقاس 40 وشلت منه السرفلة، بقى معايا 38، بقى 39 في 39. باقي الشريطة اللي انا قصاها اللي كانت 40 سنتي دي بقيتها هناخد منها التندة. التندة بتبقى نفس عرض النقاب، نفس عرض الوش بتاع النقاب. دي التندة اللي بتبقى صغيرة. انا اخدت 9 سنتي على طبقتين، 9 سنتي على طبقتين في الطول 39. دي كده بقى النقاب بالتندة بتاعته. لسه هاخد من الخمار اللي هو الاساسي، هاخد منه كمان 16 سنتي. من مكان ما انا شقة القماش بقيت الخمار متسرفل على السرفلة بتاعته اللي هي الاصلية. بطبق على 2 كده، وهاخد 8 سنتي. 8 سنتي ليه؟ 8 سنتي دول هيبقوا هما الشريطة بتوع الرباط اللي هيتركب فيهم الاستك بتاع الوش، الاستك النقاب. هوريلكوا انا هقفله ازاي. فضل معايا الخمار هيبقى كده، هو ما عادش خمار ماليزي، هيبقى طرحة طويلة 150 في العرض. العرض بعد ما قصيت اللي انا اخدته ده للنقاب، فضل معايا 85 سنتي. يعني اللي فاضل كده للطرحة بقى 85 سنتي عرض في الطول 150. في الاخر يعني في نهاية الفيديو هرفي الطرحة، بس المكان اللي انا شقيت منه هيترفع. ده الشريط اللي انا هعمل منه الرباط للنقاب. يعني وهو مفرود كده عطيني 16 سنتي. 16 سنتي هناخد متر في الطول. متر انا علمت لعند متر وهشق. زي ما قلت لكم القماشة دي بتيجي معانا بالشق. يبقى دي كده 16 سنتي مفرودة في الطول متر، لما مطبقها على 2 بتديني 8 سنتي. كده النقاب بتاعنا بقى جاهز. عملنا الشريطة والتندة والوش. هنروح عند التقفيل واوريلكم بنقفله ازاي. بديت انا بتقفيل الشريطة اللي هي الكبيرة دي، اللي هي في النقاب الاساسي. اما التندة دي بنحطها طبقة تانية بتكون مقاس الوش بتاع النقاب، علشان بتغطي على العين شوية، بتداري العين، ما تبقاش الفتحة بتاعت العين واسعة او كبيرة. هنا انا بدور على الشريطة اللي هي طولها متر
في العرض على طبقتين عطياني 8 سنتي، يعني هي عرضها كده متنية 8 سنتي. علشان لما بعدلها انا سبت هنا فتحة، عديت بالمكنة زي صباعين وعديت وقفلت الحروف كلها. يعني في معايا حتة صغيرة هوريها لكم، هي دي علشان اعدل منها الشريط. يعني الشريطة وانا بعدلها، شوفوا انا بعدلها بأي حاجة، قلم معاكي بأي حاجة. ديت لضمة مكنة الأوفر بتاعت السرفلة. باجي من الواجهة المقفولة وبدخل اللضمة دي، وباجي من عند الفتحة اللي انا سايباها وبطلع بالشريطة عشان اعدل. وبنعدل الحرف التاني. طبعا هي في النهاية بعد ما بكوي الشريطة دي بتتفرد معايا، وبرجع ادور عليها تقفيل، فالفتحة اللي انا عدلت منها دي بترجع تتقفل تاني. ده كده الشريط خلصناه، هيتحشى على جنب علشان لسه هنكويه. هنبدأ بالتندة دي، طبقة التندة برضو بندور عليها تقفيل، وبسيب حتة زي صباعين علشان اعدل منها التندة تاني. الطريقة ان شاء الله هتعجبكم وهتبقى سهلة، يعني اي حد يعرف يعمل النقاب. يعني انت تجيبي ورقة وقلم واكتبي فيها المقاسات. التندة دي عرضها طولها، الطول بتاع شريطة التندة دي 39، في العرض 8 سنتي على 9 سنتي، اقصد على طبقتين 9 سنتي، علشان انا عاملة حسابي ان هي لما بتتعدل وتتكوى هتبقى 8 سنتي طبعا بعد التقفيل، والكوي هتبقى 8 سنتي. هي لازم تكون التندة دي اعرض من الشريطة، هوريلكم في التقفيل لازم تكون اعرض منها بسنتي، لازم تكون اعرض منها بسنتي عشان تغطي العين. يعني الشريطة الكبيرة متر في 7، والتندة 8 في 38 بعد التقفيل. ده الوش بتاع النقاب، بندور عليه تقفيل. بنعدل الحروف على بعضها كده الطبقتين، وهندور عليه تقفيل، وبسيب برضو فتحة صغيرة علشان اعدل منها النقاب تاني. النقاب بيبقى 3 اتجاهات مفتوحين، وجنب واحد هو اللي بيبقى مقفول. شوفوا انا سبت هنا حته معلمتهاش اهي، دي اللي انا هعدل منها النقاب. يبقى احنا كده معانا 3 اتجاهات هنقفلهم، وفي طبقه واحده مقفوله. المقفوله دي اللي انا تانية، يعني هو الطرحه، معلش الديك بتاعنا بيصيع. الشريطة النقاب بتاعي على 80 سنتي، وانا مطبقاه على 2، فلازم بيكون في معايا واجهة مقفولة. المقفولة دي هي اللي بتبقى عند العين في النقاب. انا جبت هنا استك، لان انا قلت لكم النقاب هيبقى له استك. الطريقة دي انا ما عملتهاش يعني على القناة عندي دي، لسه اول مرة انزل الطريقة دي، لكن في طريقتين تانيين لتفصيل النقاب منزلهم على الفيديو. يعني دي كده الطريقة التالتة للنقاب. انا قصيت الاستك على 6 سنتي قطعتين، يعني حتة 6 الواحدة فيهم 6 سنتي، بنطبقها على 2 وبحطها وانا بقفل. انا هوريلكم في التانية. انا كده جيت من عند ما بديت، سبت صبعين 2 اللي هعدل منهم الوش بتاع النقاب. يعني في فتحة هنا في النص اللي هتبقى في النقاب من تحت، بنطبق الاستك على 2 كده، وبنخليه المقفول لجوه. ليه؟ لان هو اللي لما نعدل النقاب هيبقى المقفول ده هو اللي بره. شوفوا الفتحة اللي انا سايباها هنا اهي، هنعدل منها النقاب. لازم تسيبي فتحة صغيرة عشان تعدلي منها النقاب تاني. بعد ما بنعدله بندور عليه تاني تقفيل، بس بعد ما بيتكوى علشان تدور عليه يبقى الخياطة على الحرف ومظبوطة. الاستك احنا كنا مدخلين المقفول هو اللي جوه في تانية الاستك، لما بنعدله بيبقى هو اللي بره زي ما انتوا شايفين كده.
كده بيبقى هو اللي بره. هوريلكوا ازاي بنثبت الاستك على الشريطة اللي هي بتتربط، بيتثبتوا مع بعض في النقاب الماليزي. بعد ما بنكوي النقاب هوريلكوا ان شاء الله التقفيل ازاي الاستك على الشريطة بتاعة النقاب. يعني لو عندك خمار ماليزي مقاس كبير وعايزة يبقى طرحة، بتستفيدي منه. يعني لو درجة اللون مفيش منها نقاب او قماش للنقاب، بتطلعي من الطرحة نقاب زي ما انا عملت كده، وبيبقى نقاب بالتندة كمان. والطرحة لسه معانا كبيرة 85 عرضها. بس الطرحة دي يعني هي ما تتلبسش على حاجة عباية ضيقة او عباية مجسمة، لكن تنفع على الإدناء او الكاب او عباية واسعة، علشان الطرحة دي طبعا ما بتبقاش كبيرة قوي زي الطرحة اللي بتبقى مقاسها كبير، لكن هي برضو في نفس الوقت مش صغيرة. لكن هي لو اتلبست على إدناء او كاب او عباية واسعة فضفاضة اللي هي بتكون كشكشة كبيرة دي، علشان برضو ما تبقاش مجسم، تبقى حلو. كده انا بطبع الشرايط اللي انا ركبتها دي، قفلتها. بس واحنا بنطبعها بالمكوة، يعني انتوا شايفين انا بفرد يعني مكان القفل بتاع الخياطة، ما تدوسيش عليها بالمكوة وخلاص، لا، ده انا بفركها كده بالايد بحيث ان انا اخلي الخيط يبقى بارز لبره، ما تاخدش معايا تجوينة او تتطبق على بعضها لجوه، لا، بتفرديها كده بتبقى على الحرف علشان يبقى مقاس الشريطة نفس المقاس اللي احنا عايزينه، ما تبقاش فيها زيادات متنية لجوه. كده احنا بنعمل بقى ايه، هنتني الاستك، هنركبه كده، هوريلكوا ازاي بنركبه. ودي التند، هوريلكوا بيتقفل ازاي. بس هو قبل التقفيل يا ريت يتكوى، والمكوى ما تكونش حامية لان القماش ده بيبقى خفيف، فمش محتاج مكوى حامية. هنتني الشريط اللي طوله متر ده، وممكن 95 برضو يقضي، بس انا عاملاها على متر لان بعد التقفيل بيبقى اقل من المتر. بنطبقه على 2 كده، وبنعمل علامة في النص. والنقاب الوش ده بنطبقه على 2 وبعمل علامة. والتندة دي هنطبقها على 2 برضو، بعمل فيها علامة في النص. العلامات دي كلها اللي انا عاملاها هتنفع معانا دلوقتي في ضبط النقاب، يبقى مظبوط معاكي في التقفيل، ما يجيش على جنب. المكان اللي انا قافله منه الشرايط، يعني الشريطة بتاعت النقاب والتندة ده، ما بيبقاش لتحت، لا، بخليه لفوق. في النقاب بنخليه هو اللي فوق في الحرف، لكن ما بيبقاش عند العين. مكان قفل الخياطة، قفل الشريط بيبقى عند بيبقى من فوق، ما بيبقاش عند العين. شوفوا انا علمت هنا الاستك، حطيت العلامتين اللي في النص اللي انا عاملاهم يبقوا قبل بعض. بعد كده فردت النقاب وعملت علامات، والاستك بيكون يعني قريب للنص بتاع الشريط، ممكن يكون اقل من النص حاجة بسيطة. وبعدين بندوس عليه بنفس درجة اللون بتاعت النقاب اللي انت بتفصليه، وتروحي يعني عاملاها مثبتاها بالمكنة. الاستك شوفوا وانا بثبته، يعني بخليه جاي بميول لفوق شوية، ما بتخليهوش مستقيم، لا، ده هو بيبقى جاي بميول لفوق شوية الاستك. بعدين بتدوس عليه تثبتيه على العلامة اللي انت معلمها. لو انتوا حابين تعملوا تشبكوا بدبابيس عادي، ما فيش مشكلة لو انتوا مش هتعرفوا تثبتوه. ده كده شكل النقاب. لسه هنركب معاكم التندة. زي ما انتوا شايفين كده الاستك عاطي وش لفوق، يعني لفوق، ده بيظبط معاك النقاب في اللبس، ما بيخلوش يقع او تبقى العين واسعة قوي. هنا الفتحة اللي احنا عاملينها للنقاب. طبعا احنا هنركب التندة وهندور على الفتحات كلها اللي احنا عادلين منها الشرايط دي والوش بتاع النقاب.
بنجيب برضو العلامة اللي احنا عاملينها من النص وبنحطها. وزي ما قلت لكم الشريطة بتاعة التندة دي بتكون نفس عرض الوش بتاع النقاب، يعني هنا كده لما اتخيطت واتعدلت هي نفس المقاس بتاع الوش بتاع وش النقاب. بنسويهم على بعض. لو هي مش هتبقى مظبوطة معاكم وانتوا بتثبتوها على الشريط النقاب، انا هنا بعلم من الحروف. لو هي مش هتتظبط معاكم ممكن تعمليها بدبابيس، ممكن تثبتيها بدبابيس لو هي هتمشي معاكي في تحت الدواسة. زي ما قلت لكم طريقة النقاب دي انا اول مرة اعملها لسه على القناة، لكن عملت طريقتين تانيين للنقاب، يعني دي تالت طريقة للنقاب. لو انتوا حابين تشوفوا الفيديوهات التانية طريقة النقاب التندة بس مش بأستك، وفيه نقاب تاني اللي هو الوش لوحده والشريطة او التندة لوحدها مفصولين عن بعض، ده كده مشبوكين في بعض بأستك. في مشبوكين مع بعض بس من غير أستك. فالنقاب له كام طريقة. في طريقة تانية بتتعمل بيبقى فيها فازلين، بتكون واقفة اللي هي النقاب السعودي. لو انتوا حابين الطريقة ممكن اعملها لكم ان شاء الله في فيديو تاني. انا كده ثبتهم مع بعض. طبعا بنمشي عليهم بقى المكوة بتظبط معاكي النقاب، وده كده هيبقى شكله ان شاء الله. بس هندور عليه بقى علشان الفتحة اللي انا سايباها في الوش من تحت لازم ندور عليها. بس بنبدأ من عند الاستك. الخياطة بتكون على الحرف بتاع الوش بتاع النقاب، وهنا احنا رايحين كده عند الفتحة اللي احنا كنا سايبينها بتتثبت، وانا بدور عليه كله كده هتتقفل. قفلناها واحنا بندور عليه، وهنيجي لعند الاستك من الحرف التاني وبندوس عليه بنثبت. يعني دي كده بيقفل لك النقاب وكمان بيثبت على الاستك خياطة من جوه وخياطة من بره. ده كده شكل النقاب. ولسه معانا الطرحة هندور عليها تقفيل مكان ما انا اخدت منها القماش للنقاب. دي الطرحة. المكان اللي انا اخدت منه هو اللي عايز يترفع رفيع على السنة رفيعة خالص، ولكن الحروف التانية متسرفل. حابة تسرفليها مفيش مشكلة، بس عشان انا حاطة الخيط نفس درجة اللون في المكنة فاخدتها رافية صغيرة خالص زي ما انتوا شايفين. بس بداية الحرف بتاع الطرحة انا ما مرفتش، سبته للنهاية علشان لو بديت بيه هيبوظ لي الحرف، فانا سبته للاخر. شوفوا هي الرافية معايا مظبوطة ما شاء الله. بنجيب الحرف اللي احنا سايبينه للاخر ده وبقلبه للعكس، يعني انا كنت برفي الرافية من على الوش من بره دي هتبقى لتحت، بس انا ظبطتها بايدي اول ومسكاها هدوس عليها وبثبت. ده كده شكل الخمار، وان شاء الله يكون عجبكم ومعايا فيديوهات جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله.